صباح الخير، صباح الخير على الروائح الخنينة. بدأ فصل الشتاء وبدت معاه الروائح الجميلة الخنينة المبخرة. عطور الصيف غير عن عطور الشتاء، الشتاء دايما الثقل بالعطور والعطور القوية دايما معانا. ليش؟ لأن الجو بارد فتقعد هالعطور تاخذ راحتها، والبخور أهم شيء يعطي هالعطور mix عجيب جدا جدا جدا. هذا ال line، هذا طيف الإمارات. هني هذيل عطور بوديسيا، أبغي هذيل من أجمل العطور بفترة الشتاء مع البخور. Okay، هذيل عطور من هارفي، هذيل من مزيج، محل كان موجود يجيب عطور ال niche اللي مو موجودة بالكويت بس سكر، كان بالأفنيوز. عطور لبان هذه من بو ناصر، جايبها من برا من إيطاليا. بعد شنو؟ عطر قصة اللي عندي، هذا من طيف الإمارات، عطر المملكة، جدا جميل. هذا في دهن كمبودي، دهن عود كمبودي. وأجمل عطر يعني هذا جويا، أجمل عطر في الدنيا. لازم تموت تموت على أنها تصعد فوق العطور وتكسرها. فدوة لك يا حبيبتي، فدوة فدوة. انزين، بعد شنو؟ أبى أقول لكم عن عطر أنا ما كنت أحبه أول، أو ما كنت أخذه، بس يا جويا بس قاعد نصور. Okay، هذا عطر نسائي فخم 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 على الجلد، على إذا كنتوا لابسين جلد أو الجاكيتات الثقيلة، حطوه بالليل، لا تحطونه بالنهار لأنه قوي ويخنقكم. بعدين تبخرون الصبح وتحطون العطر اللي تبونه، بس مو كمبودي، حاولوا انه يكون فرنسي خفيف لأن هذا قوي.